السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد في قناتكم تربية بيتي. الفيديو بتاع النهاردة إن شاء الله مهم جدا لجميع أنواع الطيور، مش بس للرومي وكل الأعمار. يعني الوصفة اللي هنعملها النهاردة إن شاء الله هتقضي على الكشاشان في الفراخ البيضة، فراخ الساسو، الحمام، الطيور الفراخ البلدي، الرومي، أي نوع فراخ عندك أو طيور موجودة عندك وحصل ليها كشاشان، بس بتاكل وبتشرب بس انتي مش عارفة ايه اللي فيها. زي ما انتوا شايفين كده، في رومية في الرومي ده من يوم ما جهم وهي بالحالة دي. الرومي دوت رومي برونزي، عمره دلوقتي شهرين وخمس ايام او شهرين واربع ايام تقريبا. ما شاء الله تبارك الله، يعني زي الفل. وزي ما انتم شايفين كده الوصفة بتاعت التسمين اللي قدامهم ديت، انا حاطة عليها اضافات وحاجات حلوة جدا من الوصفات اللي بنعملها. عشان كده انا بحبها قوي الخلطة دي، لان بقدر اضيف عليها كل الوصفات اللي انا بعملها او الخلطات اللي انا عايزاها، وابقى واثقة وضامنة انها هتتاكل كلها. مفيش حاجة هتتهدر ولا حاجة هتضيع في الارض. فحلوة جدا بالإضافة لأن هي طبعا ما شاء الله بتعمل على زيادة التسمين. يعني الخلطة ديت ممتازة جدا، هتعوضك عن العلف بكتير. الرومي دلوقتي عمر شهرين، هنبدأ إن شاء الله إن احنا نقلل كمية العلف، وإن شاء الله المرة الجاية هعمل لكم الخلطة الموفرة جدا جدا للرومي بإذن الله، نعملها مع بعض. النهارده بقى الفيديو مهم لجميع انواع الطيور، مش عن الرومي بس. هنعمل خلطة او هقولك على كل الحاجات اللي بتسبب الكشاشان بتاع الفراخ او بتاع الفراخ البيضة او بتاع الفراخ الساسو. ليه الفراخ بتكش وليه وايه ونعمل ايه ساعتها ما نلاقي فرخ ولا حاجة كش عندنا. هقولك على وصفتين حلوين سهلين جدا، ومن البيت، مش هتجيبي حاجة من بره، وهتعمليها على طول بسرعة، وان شاء الله تجيب معاكي نتيجة. واقولك كمان طريقة استخدامهم، وازاي يعني امتى نستخدمهم كوقاية وامتى نستخدمهم كعلاج، وازاي نستخدمهم علاج. تمام كده. تمام. الوصفة الأولانية، قبل ما نتكلم في الوصفات نقول ليه بيبقى حاصل كشاشان أو كمشان، سواء عند الفراخ البيضة أو الفراخ الساسو أو كتاكيت عامة بالذات بيبان فيها، ومبنبقاش عارفين السبب. السبب يا جماعة ان بيبقى اما الكتكوت زي ما هو كده اصلا جاي من المزرعة، ضعيف، في مشكلة عنده صحية اساسا لوحدها. زي الرومية دي كده، هي من يوم ما جت وهي كده. كل مرة اقول دي مالها فيها حاجة، ما لقيش فيها حاجة، هي كده. فده بيبقى فيه مشكلة من وقت البيضة، من وقت البيضة نفسها عنده مشكلة صحية. او السبب الاسوأ بقى، يعني ده مقدور عليه انها حالة فردية وهي دي لوحدها كده ومع السلامة، حتى عاشت ماتت براحتها، لان ما فيش في ايدي حاجة اعملها لها. انما بقى لو كشاشان الفراخ كانت حلوة وزي الفل وموردة، سواء فراخ بيضة او بلدي او ساسو، وفجأة كده لقيت ايه الفراخ نفشت ريشها وكشت وخدت جنب، ده بقى بيبقى اما ان احنا ما ظبطناش درجات الحرارة كويس، او الفرشه ما نضفناهاش كويس باستمرار وما كانتش ناشفه باستمرار، او حصل اي مشكله مع الفرخ في الهواء والتهويه، دخل تيار هواء، حد فتح عليهم، يعني اي حاجه من الحاجات دي بتسبب الكشاشان ده. الخلطة الطبيعية واللي الدنيا كلها عارفاها وبتعملها، والخلطة دي على فكرة محدش يستهون بيها لأنها أساسية جدا جدا. احنا بنعمل بصل وتوم وخل وليمون وكركم. توم وبصل وخل وليمون وكركم. ناخد بصلاية متوسطة، معاها نص راس توم، مثلا خمس ست سبع فصوص توم كده، على بصلاية متوسطة، على ليمونة، ونضربهم في الخلاط كويس. عايز تعصري الليمونة، عايزة تقطعيها وتضربيها كده، الخلاط بتاعك هيستحمل بقشرها، مفيش أي مشكلة. هنحط عليها كمان معلقة خل كبيرة ومعلقة كركم صغيرة. تمام كده. يبقى بصلاية، نص راس توم، ليمونة، معلقة كبيرة خل، معلقة صغيرة كركم. كل دول كده بنضربهم في الخلاط، وبعدين نعصرهم ونصفيهم. ناخد التفل بتاعهم نحطه ليهم ياكلوه، بس يكوني مجوعاهم، يعني تكوني سايباهم كده ومطنشاهم بتاع ساعة ساعتين تلاتة، خفيش وما تقلقيش.
الطائر لما بياكل العلاج على جوع او على عطش بيديله نتيجة اكتر. ليه بقى؟ هياكل كمية كبيرة في وقت قليل، فكأنك بقى اديتيله ايه، برشامة كده، يعني اديتيله حاجة مركزة، اديتيله مثلا كبسولة دواء. فهماني ليه بقول جوعي وعطشي قبل الدواء؟ عشان ياخده مرة واحدة، تك كده. مهما كان مش بياكل ولا مش بيشرب، منعي عنه الاكل وسيبيه لحد لما خلاص وقع كده من الجوع. حطي بقى له العلاج بتاعك ده، حطيه له على حاجه يكون بيحبها. يعني مثلا بيحبوا العلف قوي، روحي حاطه العصاره اللي احنا عصرناها بتاعه الثوم والبصل دي على شويه علف كده، وايه، وقلبيهم مع بعض، بس يكونوا حبه بسيطه عشان ياكلوا الايه، الخلطه دي اكتر. كده تمام. المية بتاعته اللي احنا صفيناها هنحطها كل مثلا حوالي نص كوباية كده على لتر مية، ونحطها لهم برضو يكونوا عطشانين جدا ويشربوها. دي اول حاجة. الحاجة التانية والخلطة المهمة بقى بتاعت النهاردة، الجميلة جدا جدا اللي هتقضيلك على الكشاشان، ممتازة جدا. هنجيب كزبرة ناشفة وكمون ناشف، وهنغلي مية كويس جدا، وهنجيب قرفة وكمان زنجبيل. يعني هنحط معلقة من الكزبرة الناشفة على وزائد معلقة من الزنجبيل، ومعلقة صغيرة من القرفة، ومعلقة صغيرة من الكمون، معلقة كبيرة كمون. ونغليهم، مش نغليهم بقى، يعني هنحط المية تغلي كده، وما المية تغلي هحطهم فيها وسيبهم ياخدوا غلوة واحدة ونروح طافية عليهم. ماشي. وبعد ما يبردوا ويهدوا هحط معلقة زعتر، معلقة من الزعتر، واسيبهم لحد لما يهدوا خالص ويبردوا خالص خالص، وكون مغطياهم، عشان اللي هو الزيت اللي بيطلع ده مهم جدا. فهنزله تاني في الغطا زي ما بنعمل، يعني زي ما انتوا عارفين بنعمل كذا مرة في الوصفات بتاعتنا. بنزل المية اللي هي على وش الغطا ديت، بنزلها على الخليط بتاعي او على المية، وبعد كده هصفيهم واحطها في السقاية. لو الفراخ عيانين وتعبانين حطيها صافية، حطيها زي ما هي كده صافية، هيحبوها جدا على فكرة. لو بتديها وقاية، ممكن تحطي مثلا نص السقاية من الخليط ده، ونص السقاية مية، كمليها مية. الخلطة دي مهمة جدا جدا وجميلة جدا جدا، وهتشوفي نتيجتها ان شاء الله. يعني انتي الفراخ بتاعتك اول ما تلاقيها فيها كشاشان، اعملي لها الخلطة دي: معلقة كبيرة كمون، معلقة كبيرة كزبرة، معلقة صغيرة قرفة، معلقة صغيرة زنجبيل، ونحطهم في مية مغلية يبردوا شوية ويهدوا. احط معلقة كبيرة زعتر. تمام كده. هما 5 حاجات مع بعض، هم كلهم موجودين عندنا في البيت، مفيش بيت مفيهوش الحاجات دي. بردوا وهديوا وتنقعوا مع بعض كده، والزعتر اتنقع كويس، بصفيهم واخدهم احطهم للطيور بتاعتي. لو الطيور تعبانه ومريضه، بحطهم لهم كل يوم لمده 3 ايام. ما جابوش نتيجه، يبقى بعد كده ابدا ادور على العلاج، وان شاء الله يجيب